السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مصطفى كيتشن. كيما عاودتكم بوصفات جديدة، وصفات خفيفة سهلة. نوجد لكم هادو البانكيكس تاع البطاطا ولا فطائر البطاطا في المقلاة. يجو شابين بزاف، خفاف، ما يدوش منكم كامل الوقت، حضروا في وقت جد قياسي، مكونات جد اقتصادية. هنا عندي بطاطا كنت قشرتها وغسلتها مليح. نقطعوها بطريقة هذه كيما راكم تشوفوا باش تطيب لنا بالخف. حاولوا تقطعوها كما كيف هكا باش يطيبوا كما في وقت واحد. غادي نديرهم هنايا يعني في كسكاس نبخرهم. نتوما تقدروا تغلوهم، هي من الاحسن يعني تبخروهم كيما تبغوا نتوما. بخرتهم كيما راكم تشوفوا، بالله عليهم من بعد يعني ما يدوناش كامل الوقت يطيبونا بالخف. نرفسهم بالفرشيطة ولا بهذه الطريقة بالفراغة، يعني يكون احسن ترفسها لكم غاية وبالخف، يعني ماشي كيما الفرشيطة تقعد تطول معاكم. هاد الوصفة تجي شابة بزاف وكيما شفتوا اقتصادية حتى الان، ما زعما درنا والو. دروك غادي نديرو هاد الفرينة تاع المايس ولا فرينة تاع الذرة، آه خالية من الجلوتين كيما شفتوا، ما فيها حتى جلوتين. تقدروا تسيبوها في لي سوبرات، انا درت 3 مغارف منها. لما كانش عندكم متوفره ولا ما لقيتوهاش تقدروا تعوضوها بالفرينه عادي، ولا فرينه تاع الرز، يعني كيما تبغوا نتوما. ديروا عليهم شويه ملح. انا كادي يدير فلفل، يعني توابل. انا فضلت نخليه السامت كيما هكا، ملح وهاد الفرينه تاع الذره. صراحه عطاتني بنه شابه بزاف. كنت اول مره نستعمل هذا، شحال ملي شريتها وما خدمتش بيها، وقررت نخدم بها في هذه الوصفه. صراحه عطاتني نتيجه شابه بزاف. نحاولوا كيفاش ندخلوا هذيك الفرينه في البطاطا تاعنا مليح بالسباتول ولا تعجنوها بيدكم. الصراحة هذه البطاطا تجينا طرية بزاف، سما تعاملوا معها يعني بلطف. لأنه راح تعذبكم شوية. تقدروا نتوما تخدموا بليغوم ولا ديروا شوية فرينة في يدكم باش ما تلصق لكمش، خاطر من بعد غادي تولي تلصق لكم في يدكم. نقضبوا هكا شوية تاع بطاطا ونحاولوا كيفاش نحلوها. بعد راح نديروا شوية جبن مبشور اي نوع، ليسونسيال يكون زعما من بعد يذوب كي نقلوه، كي نقلو البطاطا تاعنا. نديروا الجبن تاعنا في الوسط، يعني غير في الوسط برك، ما نديرش في الجناب. من بعد نبداو نغلقوا عليها غير بالسياسه. هنا سيو كيفاش تخلوا الجبن تاعكم للداخل في الوسط، ماشي برا، يعني ما تخلوش خارج برا. لانه غادي من بعد كي تجوا تقلوا غادي يذوب لكم ويلصق لكم في المقله. على هذيك سيو كيفاش تبلوا عليها مليح كيما راكم تشوفوا هذه الطريقه، يعني غير تضغطوا عليها وصاي. وما تضغطوش بزاف لهذيك الدرجه، لانه كون ضغطوا عليها بزاف غادي تبدا تنحل لكم وتشقق كامل. كيما شفتوا ما فيها حتى مواد دسمه ولا زيت، ما فيها والو. لا حتى بيض لا والو. على هذه قلت لكم حاولوا تتعاملوا معها غير بشويه. هنا كما تشوفوا تشقق صغير، حاولوا كيفاش تبلعوا غير هكا، غير بصبعيكم. كما راكم تشوفوا مانيش ندرك عليها بزاف. حاولوا كيفاش تشكلوا شغل كيما المعقود حنا اللي نديروه، كيما بهذه الطريقه. من بعد نكملوا بنفس الطريقه. ندو شويه تاع بطاطا، نضغطوا عليها بهذه الطريقه، نسقموها مليح، بعد نحلوها، نديروا فيها الفرماج كيما شفتوا، ونغلقوها مليح. صدقوني هاد الوصفة تحضروها في وقت جد جد قياسي، وكما شفتوا وصفة اقتصادية، وتجي من أهم من هذا كله تجي بنينة بزاف، يعني تجي طرية من الداخل وتقروش من برا. تقدروا تقدموها كمقبلة مع هكا حاجة، مش عارفة، مع شوربة ولا حاجة. تجيكم مليحة، يعني ما تديكمش كامل الوقت. كملوا بنفس الطريقة كما شفتوا. كيما تشوفوا هنا كل ما تنحلي نحاول نبلعها مليح. شكلوا كرة بهذه الطريقة. نحاولوا نضغطوا عليها غير شويه باش ما تقعدناش هكا كرة، شغل نديروها كيما المعقود كيما قلت لكم. هي سيفري شويه صعيبه في الخدمه، لانه ما فيهاش حاجه اللي تخليها تقدر بروحها كيما البيض ولا. بصح يعني حاولوا تعاملوا معها غير بشويه حتى تكملوا الحبه تاعكم كامل. كيما راكم تشوفوا بعد ما كملنا الحبات تاعنا، دوك نروحوا نقلوهم في شويه تاع الزيت على نار تكون شويه متوسطه حتى القاويه. كي يبداو يحماروا نقلبوهم. نصحكم ما تبقاش كل دقيقه تقلبوا فيهم، لانه هي في البطاطا في الاولى ما تكونش شغل يعني
طايبه مليح، ومن بعد شغل تبدا تلصق لكم، مي تلصق تبدا تطير على هذيك، تشوفوها هكا بدات تحمر من تحت، قلبوها وخلوها طيب على هذا يولي اللون تاعها كيما راكم تشوفوا. غادي نحل معاكم، شوفوا حبه كيفاه تجي ذهبيه، تجي شابه، نجيب هذه الطريقه من الداخل، شوفوا كيفاه تجي شابه، تجي بنينه بزاف. ننصحكم تجربوا هذه الوصفه. كيما شفتوا الوصفه تاعنا كانت سهله، نتمنى تعجبكم وتجربوها. اذا جربتوها ما تنساوش تخلوا لي تطبيقاتكم على صفحه الانستغرام. تلقاو فيديو جديد والسلام عليكم.